عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة على عالمي Lina's World. قبل ما نبدأ حلقتنا ما تنساوش like، اشتراك، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. موضوع حلقتنا لليوم يشمل تونس الكل. الموضوع هذا يلزم الناس الكل نتصداو ليه. في برشا عناصر اللي يخليونا ننقذوا رواحنا، مثل في جزء كبير بالاخص في تحمل المسؤوليه، que ce soit بالبلديه اللي ماهاش قاعدة تتحمل في مسؤوليتها الكاملة وتهز في ال poubelle حشاكم، وحتى المواطن اللي لازم يبدا بروحه، خاطر اكثر اسبابها هي الوسخ. الموضوع هذايا ما شفتوش متداول على السوشيال ميديا، اما لازم نفيقوا بعضنا وننقذوا رواحنا. الوشوشة اللي غريبتها غريبة صيف السنة جات بأنواعها وأشكالها، ما تقرصكش قرصة عادية وتمشي على روحها. أولهم اللي تخلي لك بلاصة اللي تقعد زرقاء، فيهم اللي تنفخ وما عادش تنجم ترقد بها، وفيهم اللي تقعد تحك فيك برشا، وحتى تنجم توصلك انك ترقد في السبيطار على خاطرها، ايدك ولا ساقك ما عادش تنجم تحركهم. وهذا de un. de deux، الوشواشة السنة منظرها غريب على الاخر، ماهيش الكحلة العادية اللي قلنا متاع قرصتها تمشي وتتعدى، تنوعها بصفة غريبة. يا تبدا كحلة وفيها دور دور بيض، يا تبدا كحلة وفيها دور دور صفر. وهاكم تو اللي متواجدين بكثرة وماكلين العباد الكل. يا اخي حتى حد فينا ما سأل روحه نهار علاش الوشواشة غريبة لها الدرجة كما هكا. أسبابها برشا. هنا نبداو بالبلدية اللي ما تتهزش ال poubelle حشاكم في وقتها، خاصة عاد الناس اللي تسكن في الحوم من الداخل تهز نهار في الجمعتين، نهار في ثلاثة جمعات، يقعدوا برشا ما يجيوش. فأكيد الناس الكل نطالبوا بال poubelle تتهز في وقتها، خاطر أول سبب للوشواش هو التلوث. والناس الكل كل واحد يبدأ بروحه وكل واحد يهز يحط في الحاوية الكبيرة، وأكيد البلدية تجي تهز في ساعة خاطر فما برشا الحيوانات السايبة. ونطالبوا زادة برش المبيدات في أقرب وقت. أي مالا خلينا نتحركوا من تو والناس الكل تستفاد من النصيحة هذه، وقبل ما عمتكم الوشواشة تبدأ تدور من واحد لواحد، تنقض في الأمراض، تصير حساسية، تعمل برشا حاجات. خلينا نتحركوا من تو قبل ما تصير حاجة تخلينا نندموا من بعد. وكما قلنا ونعاود نقولوا كل واحد يتحمل مسؤولية روحه، كل واحد يطور من روحه. نصيحة البلدية زادة إن شاء الله تتحرك في أقرب وقت، que ce soit بالمبيدات، que ce soit بالتنظيف، وإن شاء الله كل شيء يتعدى على خير، وإن شاء الله الناس كل تتعدى لاباس. إن شاء الله الوشوشة ما تعملش حالات خطيرة، خاطر راهي تنجم توصل لحالات خطيرة، حساسيات، أمراض جلدية. ردوا بالكم على رواحكم. ما تنساوش تشاركوا الفيديو زادة باش الناس الكل تاخذ النصيحة، نعاونوا بعضنا، نوجهوا بعضنا. واكيد ما تنساوش ونعاود نذكركم اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش اشتراك، ال like، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد.